سلام يلا غاليات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيده. وجيتكم بهاد لا فيديو الوصفه اللي طلبتوها تاع الماسك اللي كنت شاركتها معكم في لا فيديو اللي فاتت، وقلت لكم الى راكم مهتمين اني نديرها لكم، وشت عليها طالب بزاف دونك جيت نديرها لكم هكا وندي معاكم دعوه الخير. ما تنسوش تدعوا لي دعوه الخير. هنا جبت لكم مكونات طبيعية وميم طون متوفرة في كل بيت، مكونات ساهلين، والأهم حاجة الريزولطا روعة روعة. كنت جربته كما قلت لكم شهر، ولحد الآن راني نزيد نكمل فيه. في رمضان بديته، رائع رائع رائع. هذا الماسك طبيعي، ما فيش دراهم بزاف، وميم طون يعطيكم نتائج مذهلة. في هذا الماسك اهم عنصر هنايا هو الشحم تاع الخروف، شحم الخروف هذاك اللي يجي في الكلوه، ولا حتى هذيك لابارتي تاع اللي تجي مغلفه في الكرشه، هذيك اللي تكون اللي حنا نديروا بها الملفوف، ولا اللي تكون غليظه اللي ما يندرش بها الملفوف. هذا مهم، شحم الخروف فيه فوائد لا تعد ولا تحصى وعظيمة للبشرة. يحتوي على العديد من العناصر، من أهم العناصر اللي فيه هي كمية كبيرة من البروتين. فيه بزاف بروتين ويقضي على الشوائب اللي تكون في البشرة. من الفوائد تاعه يساعد على توحيد البشرة، اللون تاعها ويفتحها، يغذي البشره ويرطبها ويقضي على الجفاف. شتو هذاك اللي يكون عندنا في البشره دي فوا تولي البشره جافه، يعطيها واحد الملمس يكون هكا ناعم كما تاع الاطفال، على خاطرش فيه كميه كبيره تاع البروتين. يساعد على القضاء على الكلف والنمش، الناس اللي عندهم الكلف والنمش وهذوك التصبغات على الوجه تاع بلاصه ببلاصه، بلاصه فيها فونسي وبلاصه فيها كلير، ويقلع كاع الخلايا الميته اللي تكون في البشره. واهم حاجه اللي هي التجاعيد، يقضي على التجاعيد ويقلع هذوك الخطوط الرفيعه اللي يخرجوا في الجبهه واللوتوخ تاع العين عند الشفاه من يقضي على التجاعيد الرفيعه ويحارب الشيخوخه. مادامكم تديروه ما غاديش يخرجوا لكم بيان سور هذوك الخطوط، والناس اللي عندهم يقضي عليهم بشويه بشويه. ولا عندكم دوت ولا حاجه في كلامي، روحوا لجوجل وهكا شيرشوا على فوائد شحم الخروف الجماليه، وغادي تشوفوا النتائج المتحصل عليها بعد استخدام هذا الماسك تاع شحم الخروف. انا قلت لكم جربته، وجهي ولا يلمع، ولات فيه هذيك اللمعه، ولا فيه الملمس رطب، كي شغل يحسن هكا لا تيكستور تاع الوجه، يعطيها بريق لمعان. غير جربوها، قلت لكم انا ما نحطش في القناه حاجه ماشي مجربه، وكنت وريتها لكم، قلت لكم كنت نجرب فيه غير باش هكا وريتها لكم وانتم طلبتوه، راني لبيت لكم طلبكم. من بعد نزيد نقول لكم المكونات الاخرين اللي نسحقهم، هما طبيعيين ومتوفرين في كل بيت. هنا جبت كميه كما راكم تشوفوا صغيره، باسكو كي تكثروا الكميه غادي تخرج لكم بزاف، نديروا غير شويه قد ما نستعملوا. هنا كنت قطعته قطع ودرته فوق النار متوسطه ناقصه، وخليته يذوب كما راكم تشوفوا، بدا يذوب في غرده حتى هذا الشحم كاع يذوب، يولي كيما الزيت. يعني نسحقوا الزيت تاع هذا الشحم حتى يذوب كاع. دوك نوريكم كيفاش يولي باش نكملوا الوصفه تاعنا. شوفوا كيفاش ولا. لو كان زدت خليته غادي يزيدوا هذوك لي مورسو يزيدوا يصغروا ويزيد يخرج لنا بزاف الزيت. دونك على نار متوسطه حتى يذوب كاع. هنايا بديت نصفي فيه نستخلص منه الزيت تاع الشحم. واي حاجه طبيعيه خلقها ربي ما نخافوش منها، باينه بلي اي حاجه خلقها الله عز وجل تكون فائده للانسان. عمر الشحم تاع الخروف ما يضر حتى في الاكل، وما يضرش. الناس اللي يقولوا يدير الكوليسترول يديره الزيت المصنع، يديره السكر، يديره الزيوت المهدرجه، هذاك الزيت اللي نشروه نقلوا به، هذاك اللي يدير الكوليسترول عمره ما يجي من حاجه طبيعيه خلقها الله عز وجل. المهم هذا غير معلومه هكا خفيفه.
هنايا المكونات اللي غادي نزيدهم اللي هما تاني طبيعيين. هنا هاد المكونات اللي غادي يديروا لنا تبييض، هو يدير الترطيب ويدير بزاف صوالح، غادي نزيدوا له مكونات باش يولي ماسك كريمي او ميم طون يديروا لنا التبييض. صوالح هادو معروفين يديروا التبييض، هي بودره تاع بودره الحليب اللحظه ولا مايزينا وبودره تاع الارز، بودره الارز. هنايا نسحقوا علبه كيما هكا. انا العلبه الكريمات اللي نشريهم تاع الترطيب ولا لي كريم دو جور كي يكملوا لي ما نقيسهمش، نغسلهم وندير فيهم الكريمات الطبيعيه هكا يقعدوا منظر شباب، وكي نجبدهم زعما يكون هكا ندسهم في لا سال دو بان ولا فريجيدير يكون منظر تاعهم شباب. هنايا ولا ما عندكمش تقدروا ديروا بلاره تكون معقمه، غسلوها مليح بالماء حامي وكاع ونشفوها وديروا فيها الماسك تاعكم عادي جدا. هنا كيما راكم تشوفوا كي تبغوا ديروا هنا ما كاش كميه، هنا دوبوا في كونتيتي تاع شحم وتجيبوا هنا ديروا ملعقه تاع بودره الارز، 2 ملاعق تاع لا مايزينا ديك اللي درتها الزوجه. هنا راني ندير في اللحظه 2 ملاعق ونبدا نخلط كيما راكم تشوفوا. هنا لا شفته جاري بزاف، غادي نزيد شويه منهم كاع شويه شويه ما يهمش. المهم هنا ما تكتروش النواشف وما تجمدوش على خاطر هنا راه حامي، راه عندي حامي وتاع كيما شفتوا الشحم هنا راني مذوباته، كي غادي يبرد غادي يولي شحم كيما كان. دونك نزيد بحذر غير بشويه او ميم طون غادي نخليه دوك تشوفوا كيفاش شويه سائل باسكو غادي يعاود يجمد باش ما يجمدناش بزاف ونتحصلوا على ملمس كريمي. دوك نوريكم كيفاش. هنا تقدروا تزيدوا اي حاجه، انا كل خطره غادي نولي نزيد فيه حاجه، مثلا نزيدوا فيه هذوك لي زامبول تاع الفيتامين او هكا نحلوهم باش كي نديروه يعطينا تاني فيتامين او. تبغوا ديروا زيت زيتون، انا في الماسك خطره اللي فاتت كنت درت له زيت زيتون شويه تاع زيت زيتون. تبغوا ديروا اي زيت هكا تبغوه زعما يزيد لكم او ميم طون نتوما دايرينه تدو بزاف فوائد في خطره كيما نقول. كما راكم تشوفوا هذه هي لا تيكستور اللي غادي نسحقها، ماشي هو راه حامي، شوفوا يدي راني حاطتها من تحت راه حامي دونك غادي يجمد. دوك نوريكم كيفاش يولي. هنايا كما قلت لكم تبغوا تزيدوا اي حاجه، فيتامين سي فيتامين او، تبغوا تزيدوا زيوت زيت زيتون. خطره اللي فات كما قلت لكم درت فيه زيت زيتون اللي كان عندي، درت فيه شويه تاع زيت زيتون، انا نبغي بزاف زيت زيتون للوجه ما كاش كيما كيفاه للوجه. هنا شفتوا عمرت لابواط تاعي بقات لي شويه غادي نديرها في واحد لابواط عندي واحده اخرى صغيره. انا كنت ديجا ما كثرتش الكميه باسكو ديجا راه عندي علبه اللي وريتها لكم في لا فيديو اللي فات مازال ما كملتهاش. هنا هذا الماسك قادروا تستعملوه الصباح والعشيه عادي جدا. دوك نوريكم كيفاش تستعملوه. وكما قلت لكم هنا غادي نخليه يجمد وهكا غادي نخلوه غير برا يجمد. هنا تبغوا ديروه برا، تبغوا ديروه في الثلاجه كيما في الباب تاع الفريجيدير كيما تبغوا، يقعد معاكم حتى اللي تكملوا الكميه. هنا ما فيه حتى حاجه اللي غادي تخسر، هنا جوست مايزينا وبودره تاع الحليب عادي جدا، ما غادي لا تخسر لا والو حتى اللي تكملوا الكميه تاعكم. شوفوا معايا في لي كوتي بصاي بدا يجمد باش يولي كريمي. وغادي نوريكم العلبه تاعي اللي كنت اللي ما شافوش لا فيديو اللي فاتت كيفاش غادي يولي، غادي نوريكم كيفاش تستعملوه. هنا ديروه الصباح، ديروه 2 فوا باغ جور. هذه العلبه اللي كنت خدمتها خطره اللي فاتت وكنت درت 2 علب، كملت واحده وهذه الزوجه. صراحه رائع بالبزاف. هذا ميم ماسك او ميم طون مقشر. دوك نقول لكم علاش، باسكو فيه هذاك الروز فيه حبيبات صغيورين هكا ماشي كيما لا مايزينا ولا حدا رطبين. دونك او ميم طون حنا غادي نخدموا نابليكو الماسك في وجهنا، غادي نديرو تقشير بهذاك الحبيبات الصغيره تاع الروز. دوك نوريكم كيفاش تما غادي ديروا ماسك او ميم طون تقشروا الوجه تاعكم باش الخلايا دوك الميتين يوميا غادي تقلعوهم بلا ما تعبوا. هنا غادي نوريكم هنا الكميه اللي بقات. تشوفوا ديجا كميه كانت صغيره جمدت بالخوف باسكو الشحم غادي يشوفوا يجمد. غادي نوريكم كيفاش نابليكيه. بعد ما تابليكوه في الوجه تاعكم تغسلوا تخلوه نص ساعه، قد
قد ما تبغوا، نص ساعه ما يضر الوجه ما والو كاع. هادو تما مادام يقعد في البشره تاعكم راه يغذي فيها الزيت تاع الشحم طبيعي، فيه مواد طبيعيه، الروز اللحظه كل شيء طبيعي. راه هنايا ما تخافوا حتى من حاجه، ما يحرككم ما يديرلكم والو، كونطرير يرطب الوجه كي تغسلوه غادي تشوفوه يلمع وجهكم. انا بعد ما تابليكو قلت لكم نص ساعه حتى تبغوا حتى ساعه عادي جدا، زعما الوقت اللي يكون عندكم اضافي خلوه، ومن بعد غسلوا وجهكم وشوفوا النتيجه وردوا عليا. ما تنسوش لي كريم دو جور اكيد تاع الترطيب يوميا، وما تنسوش كي تخرجوا برا مام في الدار ديروا لي كرون توتال يا خواتاتي. هذاك النمش وهذاك التصبغات وهذوك راهم يخرجوا لكم من الشمس، ديروا لي كرون توتال، شروا وحده وابليكوها يوميا. هنايا نابليكو هكا في وجهنا عفوا، يعني نوريكم في يدي بشكل دائري، ما تابويوش بزاف، غير هكا بشويه او ميم طون نحركو دائريا باش نديرو تقشير البشره تاعنا. هنا هذاك الشحم كيما كان هكا راه جامد وكريمي، غير نحطوه فوق الوجه مع درجه الحراره تاع الجسم تاعنا 36 37 غادي يبدا يعاود يذوب يولي كيما الزيت، او ميم طون غادي نبداو نخدموه ويبدا يذوب كما راكم تشوفوا. من اروع ما يكون، غير جربوها على ضمانتي، انا راني درته وراني مازال ندير فيها، رائع بزاف. غير جربوه ما تنساونيش تردوا عليا وتقولوا لي النتائج، راني نقارع فيكم. ولا عجبوكم مثل هاد الفيديوهات، عندي بزاف وصفات طبيعيه نديرهم، خلوا لي في التعاليق. ولا شفتكم مهتمين بزاف المكياج، خلوا لي ندير لكم فيديوهات على المكياج واستعمالات تاعه. كما راكم تشوفوا نابليكوه في الجبهه، في كاع لوتو، في كاع وجهنا، نتفاداو حول العين هكا من الفوق وين كاينه بوبيير وتحت العين اكزاكت نتفاداوه. هذا مكان هي ما يدير والو، غادي غير يرطب غير باش ما يدخلوناش في عينينا صوالح هكا، ما نقربوش بزاف للعين. هذا مكان ونابليكوه هو والرقبه، ما تسوش الرقبه تاني. ومن بعد كي تفوت هذيك الوقت كيما قلت لكم اللي تبغوه، غسلوا وجهكم وردوا عليا. ما تنساونيش بدعواتكم يا الغاليات. نتلاقاو في فيديوهات قادمه ان شاء الله. بسلامه.